السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان الأخوات، في هذا ال live هذا ما كرهتكمش الإخوان أولا أنه تبارطاجيوه مع الناس اللي هما concernés بهذا الموضوع هذا، حيت هذا ال live هذا غنوجه الكلام ديالي ماشي ليكم نتومايا، وإنما الكلام ديالي غادي نوجهه للناس اللي اتهموني بأنني شهرت ببنات البلاد، الناس اللي اتهموني بانني ما عندي حتى شي كفاءة او تكوين اكاديمي في المجال ديالي اللي كنهضر فيه، وبالتالي فانا غير كنرجع، واللي حاولوا انهم يغلطوا المتابعين ديالهم وانهم يركبوا على واحد الموجه، واللي خداوني انا كواحد الطبلة ديال ال surf بغاو يركبوا عليها. خوتي خواتاتي اللي دواو فيا، بغيت نعلمكم انه قمت ب معاينات قضائية ضد داكشي اللي قلتو، وهادو بعض المعاينات القضائية اللي بطبيعة الحال قمت بها، واللي غادي ما نترددش بانني نرفع شكايات ضد الناس اللي اتهموني بانني قمت بالتشهير، واللي اتهموني كما قلت بانني ما عندي لا كفاءة مهنية لا غير ذلك، بل هناك من وصل به الجرأة على انه يتهمني انني كندير فيديوهات ديال البورنو. فهاد الناس هادو كنقول لكم انه ما غاديش نتنازل على حقي القانوني في المتابعة ديالكم، لانه tout simplement 15 عام وانا في الويب المغربي، 15 عام وانا السمعة ديالي كنخدم عليها. فباش يجي اخ ولا اخت ويبدا كيجي غير يجيب يا فمو قول كما كنقولوا بالدارجة، ويبدا يتهم الناس بالباطل، فبطبيعه الحال امام المحاكم المغربية نتمنى انكم تعطيو دليل، نتمنى انكم تعطيو دليل بكون انني قمت بالتشهير، نتمنى انك تعطيني دليل بانه ما عندي حتى شي كفاءة وانني غير طايح، غير بحال هذا اللي قال لك شوفوا شي واحد، هذا اللي قال لك ما عنده حتى شي تكوين اكاديمي في المجال ديالو. اذا ملي غادي نحطوا الادلة اللي عندنا، حطوا حتى نتوما الادلة اللي عندكم. خوتي خواتاتي، انا ماشي ولد الحرام، لانه كما نتوما جيتو زربتو عليا وبديتو تقولوني الهضرة اللي ما قلتش في الفيديوهات ديالكم، انا غادي نحاول نكون انني متفهم، وغادي نحاول انني نعطيكم 7 ايام اللي غتبدا من اليوم، 7 ايام، لانني انا ولد الناس، وهذا الشيء كنشهد فيه المتابعين ديالي، باش غدا ولا بعد غدا ما يقولوش لي اخويا امين واللي غلب يعف، واخويا امين والله ما سمح ليهم، واخويا امين الله يرحم لكم الوالدين. المتابعين ديالي ها انتم شهدوا، انا كنعطي لهاد الناس 7 ايام باش اللي قال شي هضره عليا يمشي يتشاور مع المحامي ديالو ويمشي supprimer هذاك الشيء وينشر واحد الاعتذار. حنا الدار الكبيرة والقلب الكبير، والانسان كيغلط وما عنديش مشكل، حيت انا ما صراحة ما باغيش ندعي شي واحد، ما باغيش نوصل مع المحاكم شي واحد، ولكن اذا اقتضى الامر راه انا ما غاديش نتنازل على الحق ديالي في المتابعة، لانه هذاك الشرف ديالي والسمعة ديالي في الويب، واللي يجي بدا يدردك عليها وتقعدوا تشتفوا عليها، هذا الشيء راه ما غنسمحش به. اذا عندكم 7 ايام، اما انكم غادي تسوبريميو هذاك الشيء اللي قلتو وغتنشروا اعتذار، مرحبا، هاد المعاينات ما عندها حتى شي دور، ما غاديش يعني تتمسكوا بالقرار ديالكم مع ان حقكم، انا ما قلت لكم والو، ولكن بطبيعة الحال غادي نشرع في المتابعة القضائية. نتمنى الله يرحم لكم الوالدين الاخوان والاخوات توصلوا هاد الهضرة لهادوك الناس، ونتمناو من الخير، نتمناو الخير ان شاء الله، ونتمناو اننا ما نوصلوش مع هاد الناس للشكايات اللي كما قلت. فانا الدور ديالي او لا الهدف ديالي ماشي هو انني نصيفط شي واحد ولا انني نسبب لشي حد شي مشاكل، واخا هاد الناس راه سببوا لي المشاكل وضربوا لي السمعة ديالي وضربوني في الكفاءة ديالي وضربوني في طرف الخبز ديالي. انا مع ذلك ما باغيش نوصل مع هاد الناس. المحاكم، ولكن اللي بغى يبان قبيح من حقه يبان قبيح. بيناتنا المحاكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.